هلا انا رح اطلع ارو الدكاكين السورية لأشخاص سوريين وأحكي معهم، أشوف إيش اللي يصير معي. هلا يا أخوي، أنا يعني دخلت على الدكاكين السورية، يعني الموجود فيهم السوريين. هلا هون فاتح، هلا هو صاحب دكان تركي بس في سوري عم بيشتغل، وهنيك صاحب المحل بكون سوري، بس أظن إنه يعني ما لهم رايدين يعني يطلعوا بالفيديو. أنا يعني ما طلبت منه غير إنه بس يحكوا، انتو بس اللي رح تشوفوه وشي وتسمعوا حكيهم، بس يعني أظن ما لهم رايدين. هلا في هنيك دكان تالت سوري بدي أروح لعنده أشوف جوز يعني يقبل يحكي، جوز ما يقبل يحكي. إذا ما قبل يحكي معناتها أنا يعني بحكي الكلام اللي رايد أحكي بالفيديو. هلا أنا حكيت مع الدكان اللي بعده، صاحب الدكان اللي بعده. هو يعني رايد يساعد، هو شاب مليح. بس يعني عم بقول لحاله إنه بالأول يعني ببلش و يعني ببلش بشكل صغير، إنه أسوي أول شي يعني فيديوهات لحالي، هيك يعني أكبر على الإنترنت، وبعدها لما يعني وضعي يتحسن إنه وقتها إذا بحتاج مساعدة فيني أطلب منهم. أنا يعني هدفي بالأخير السوريين، مو هدفي الشهرة أو يعني مو هدفي مثل أهداف بقية ال ال يعني بيشتغلوا على الإنترنت بالفيديوهات بيشتغلوا على الإنترنت. هلا رجعت على البيت، راح أدخل أبرك بالجنينة وأفتح الفيديو وأحكي معكم الكلام اللي رايد أحكيه. يا أخواتي السوريين، أنا برد لكم كل الخير. طبعا أخواتي السوريين يلي بسوريا ويلي برات سوريا، يلي يعني أنا بشبهن، يعني قلبي بيشبه قلبهم وعقلي بيشبه عقلهم، هدول الأخوة أنا يلي برد لهم الخير. هلا الحمد لله إنه يعني أنا فيني أقول إنه أنا عايش بأكبر خير، بس طوال ما يعني أنا رح أضل عايش بالحالة اللي عايش فيها، رح أضل أقول إنه أنا بقعد وحدي وبعيش وحدي ورح أموت وحدي. كل اللي أنا بريده لأخواتي ولنفسي إنه يعني نمشي نفس الطريق. طبعا كل مين يروح يعيش حياته أو تعيش حياتها، بس يعني إنه نكون ماشيين بنفس الطريق، الخير يكون على طول موجود عنا، وإنه يعني كل شي شر ودمار إنه يكون بعيد عنا. هلا طبعا أنا بيكون عندي بالظروف اللي عايش فيها سوء كبير، وإخواتي كمان يكون عندهم يعني سوء كبير. طبعا أنا قصدي إنه هلا مثلا اللي عايشين بسوريا أغلبهم يعني ظروف الحياة هنيك تكون صعبة عليهم، وأنا ظروف حياتي بتكون صعبة علي. يعني قلت لكم إنه واقف بالطريق لوحدي، وأنا يعني رح هلأ كل شي أسويه مشان يعني نغير مع بعضنا هالظروف هدول. طبعا أنا رح أضل أسوي كل شي مشان يعني يصير حال السوريين بأفضل حال، وهن لما بشوفوني وبيسمعوني وأنا يعني بيعرفوني أنا بعرفن، وقتها يعني ما رح أكون حاسس حالي إني واقف بالطريق لوحدي. هلا أنا في عندي كلام كتير، وبالفيديوهات الجاية يعني أول فيديوهات رح يعني أكون لحالي عم بحكي اللي عندي أحكي، وإذا يعني بعدين شفت إنه كترت مع أخواتي على الإنترنت بصير بحط خطوات اللي يعني أظن إنه أخواتي اللي هون، اللي يعني بعرفن، اللي ما بعرفن، اللي فاتحين دكاكين واللي يعني عايشين هون بأوروبا، رح يعني يوقفوا معي كمان لما يعني نصير كتار.